انا هادشي راه عشتو بركو بان الجمعيات الخدمة ديالها هي هذه، كيدبروا في الهمازي وكيصيفطوا الناس يتوصلوا لهم باش يديروا لهم تنازلات باش ما يهضروش عليهم. هادشي راه جاري به العمل، وانا هادشي راه عشتو. ماشي غادي نقول لكم راه شفت حد ولا ما شفت. شو انا اللي تنهضر معكم. عندك داك المزيت، عندك داك تحفة ديوتي، عندك مولينكس، عندك بزاف ديال الناس ابتزوني كيبتزوني باش ما نهضروش عليك. عندك نيبالا حتى هو، شكون تاني، بزاف بزاف كيبتزوني. عطينا الفلوس ولا غادي نهاجموك ولا غادي نحاربوك في خدمتك، نديروا لك ونديروا لك. هادشي جاري به العمل، ولكن الغلط ماشي ديالهم، الغلط اللي مخليهم سايبين بدون عقاب وبدون حساب. لانه لا يمكن واحد خدام على راسه ولا واحد داير streams. دابا الياس المالكي اللي نايضين ليه كلهم او ار 100,000 شكايه. هادشي شكون اللي مشى جمع هاد الناس؟ مشى جمعتهم الجمعيات اللي كيجمعوا هاد الناس باش زعما عطينا الفلوس ولا غادي ندخلوك الحبس. انا راه كتشوفوا شنو تيديروا ليا. علاش انا ما بغيتش نجي عندكم المغرب؟ حيت انا عارف راسي الا جيت المغرب ما غنخرجش منه، واخا ندخل سالم ولكن ما غاديش نخرج سالم، لانه داكشي اللي غينوض عليا راه ما نوض على حتى شي واحد. خصوصا عارفين بانه عندي الفلوس وكلشي طامع عليا فلوسي، كلشي باغي يبتزني. وانا كنفضل نبقى في هاد البلاد ودوك الفلوس ناكلهم انا وما نعطيوش لهاد ولاد الحرام ديال الشناقه اللي عندكم في المغرب. وكنعاود وتنكرر، انا المزيت كيبتزني، تحفة الديوتي كيبتزني، مولينيكس كاين تيبتزني، شكون تاني عاوتاني، نيبالا كيبتزني، شكون تاني. اللائحة طويله، خصني غير نجمع، خصني غير نجمع. ولكن شوفوا، انا راه ما يصوروا مني والو. انا نجيكم من الاخر، انا من ذاك النوع اللي ضاربها بركله دوز. واش واحد حاشاكم ما كتيخاف حتى بشي واحد وما تحشم شي واحد وغادي يخاف من الابتزاز؟ وسيروا الله يهديكم. ونهار كنجي كنجاوب شي واحد وكنفضح فيه كيما كيفضح فيا، تتقولوا لي انت واحد زامون bébé. هي خصني نسكت انايا، يعني ما خصنيش ندافع على راسي. هما شوفوا فيا وانا ما نشوفش فيهم، هما يبتزوني وانا نبقى ساكت؟ لا، قولوا لي اللي بغيتو، قولوا حمزة mon bébé، قولوا اي حاجه، انا كندافع على راسي. وبالنسبة لحمزة mon bébé، قلبوا عليه شكون هو، راه براسو يمكن كون كان لقى منين يبتزني راه غيبتزني، ولكن الحمد لله غالبكم وباش ما بغيتو، ربي معايا. لا خويا، شوف، انا راه درت عندك التكميم، ودابا فاش جيت هنايا لالمانيا شافوني صحاباتي وداك الشيء بانني ضعفيت وداك الشيء، وقلت لهم راني مشيت درت التكميم. ايوا فين مشيتي؟ مشيت عند، بقاو لي اويلي مشيتي لعند نوفل وداك الشيء. قلت لهم مشيت عند نوفل، كان كيجيني من تنقول لك اخويا الحمد لله انا غادا وكان ضعاف ودوزت العام القران. شوف، انا ملي كنجي نهضر بشي واحد راه ماشي حيت انا قبيح ولا انا خايب، لا، غير حيت انا ما كنرضاش، ما كنبغيش اللي يحقرني، ما كنبغيش اللي يستغلني، ما كنبغيش اللي ينزل عليا الباطل. وبالمناسبه، منين هضرنا على الجمعيات، كاينه واحد مولات الجمعية في مراكش، بلا ما نقول الاسم لانه الا قلت الاسم غنغسل ليها الماضي والمضارع ديالها. هي وبنتها صيفطهم لي جواد قناة باش يديروا التكميم. جاو داروا التكميم، خلصوني. السيدة عندها الجمعية كتجمع الفلوس من عند الشعب باش تعاون الناس. OK، هذه اول حاجه، انت كجمعية تعاوني الناس، ماشي باش تشري انت sac Louis Vuitton، ديري التكميم ليك ولبنتك وتسافري اوتيل 5 étoiles، shopping. هادو ما كيتسماش جمعيه، كتسماي انت كتستغلي فلوس الجمعية لاغراضك الشخصيه. هذه من جهه. المهم، كما قلت لكم، هادو صيفطهم لي جواد قنانه، صيفط لي جوج داروا عندي تكميم، الامور كلها غادا مزيان. نوض هذاك النهار اللي وقع فيه، ناضت هذيك مقبره الغفران اللي قالت لي، اللي طلبت مني السماحة مؤخرا، قالت لي راه انا ما كانوش عليا الفلوس، كنت محتاجه الفلوس عليها، نضت وهضرت وداك الشيء، لانه بصح طلبت مني الفلوس وما بغيتش نعطيهم ليها، حيت انا صافي عييت، درت لك العمليه، عاونتك، صفتك 1000 درهم الاولى، 1000 درهم الثانيه، بركه. انا ماشي بنكه كل مرة تحلبي فيها، انا ماشي بقرة حلوب. صافي، ما صفتكش واحد المره، قلبي ستة تسعود، سير الله يسهل عليك، ديري لايفاتك في التيك توك ساعه، ديري اي حاجه. mais ما صيفط لهاش، ناضت هضرت العيانيه وهي تدخل عليا هذيك مولات الجمعية اللي في مراكش. لا ما نسيتكش الشرفة الهرفه، واخا درتي عندي العملية انت وبنتك، بغيتي تستغليني وبغيتي تبتزيني، ولكن ما وصلتيش لذاك الهدف ديالك، لانه جاوبتك واحد الجواب اللي خليتك صامده، جمدتك. دخلت عليا وتقول لي راه بنتي. راه وقع ليها نفس المشكل ديال هذيك مقبره الغفران. وانا نقول لها صيفط لي التصاور، كتصيفط لي التصاور داكشي. قلت لها شنو معمول؟ قالت لي وانا خصني التعويض وانا خصني هادي، ولا انا رئيسه الجمعية وغادي نكبرها وغادي نجيب شوف تيفي وغادي نشوف. انا تعرف شنو غادي ديري يا الشارفه العارفه؟ اللي في جهدك ديريه، الريال ما غاتشديه. ودابا علاش هضرت عليكم على هادشي؟ حيت فكرتها ودخلت الانستغرام ولقيت بنتها كتنقز عايشه الحياة السعيده، الفورمة ولات عندها taille mannequin، اللباس الواعر، ما كاين غير لوي فيتون وما كاين غير الحيوح. منين هذوك الفلوس؟ منين جاو امولات الجمعيه؟ ماشي هذوك سرقاهم الجمعيه؟ هضري معايا، ماشي سرقاهم الجمعيه؟ بغيتي تبتزيني حتى انا؟ شوفي، انايا ما كنتبتزش، انا الا عطيت شي حاجة كنعطيها بخاطري، اما باش نتوما تبتزوني والله ما تبتزوني. ما عاش اللي غيبتزني انايا، ما عاش، فهمتي؟ الا عطيت شي واحد شي حاجة كنعطيها له من خاطري، ولكن باش تبتزني وتنصب عليا هذيك مستحيل ديرها معايا انا. المهم ولات الجمعيه، واش باقا بنتك؟ قلتي لي بنتك مريضه وما نعرف شنو، اش غادا مزيان؟ ما جاكش تأنيب الضمير تدخل عليا في الواتساب تقول لي اسمح لي اسيدي نوفل ما غنساش خيرك؟ علاش ما دخلتيش عليا في الخاص تطلبي مني السماحة وتبوسي لي يدي ورجلي وتقول لي اسمح لي سيدي نوفل ونسمح لك الكلبه؟ ما تقدريش، رئيسه الجمعية اللي في مراكش تقدريش. سبحان الله، كتبغي تبتزني. صدقت انا اللي نقدر نبتزو، انا اللي نقدر نفضحها، ولكن انا ما فيهاش دوك الفعايل. انا قلت غير رئيسه الجمعية في مراكش دارت عندي تكميم هي وبنتها، ما قلت لا سميتها لا والو، ولكن هذا انذار قلت نقولها لك الموسخه الشرفة العرفه. سبحان الله، ملي كتوحل بيا كنلقى الجزائري في صفي هو اللي كيكمل ليا القصص ديالي. عزيز، هذيك مولات التكميم وبنتها شنو درتي معاهم اخويا؟ الحق صراحة كبرنا بهم وكلش، يومين وانا ندي فيهم للسوق، سوق الاربعاء. اش كيديروا؟ يشروا الصوالح. Shopping shopping shopping. وانا نرفد معاهم وكلش، ندي حتى l'hôtel. والجمعة كذلك ديتهم للسوق الجمعة، كبرت بهم، جراو وداروا. الحق صراحة شراو. عطاوك شي ريال؟ لا لا، ما عطاونيش. درنا معاهم غير مزيان. لا لا، ما عطاونيش، الله زعما. ياك كنتي جمعيه، قلتي جمعية في مراكش وكتساعدي اليتامى والفقراء وما نعرف شنو، وكتجمعي فلوس من عند الشعب باش تعاونيهم، وعلاش ما تهلتيش في هذا اللي كان كيهز لك السيكان ويهز لك في السواق؟ علاش ما دورتيش معاه بشي 50 اورو ولا 100 اورو ولا 200 اورو؟ هو راه ما وقفش عليك، باش نقولها لك، راه 100 اورو ولا 200 اورو اللي تعطيه انت انا كنعطيها ليه في 4 في 5 في 10، ما خصو حتى شي خير معايا. راه تقول ليه واش تعيش في بلادك معزز مكرم ولا تبقى مع طالوني؟ يقول لك نبقى مع طالوني، ما خصو حتى شي خير. بحال راه في الجزائر، الماكلة ديال الجزائر كتوصل ليه، التمر كيوصل ليه، فلوسو كيشدها، كيصيفط فلوسو لدارو، ما خصو حتى شي خير. كاين ولا لا اخويا عزيز؟ الحمد لله اخويا، الحمد لله. على نزيد كلمة صح تنقال، على نزيد، على نكذب، كاع يعرفوني انت. الله اخويا. يخليك ليا. والله والله شتي هاد الجزائري نقطة ضوء في حياتي، ونقدر نقول لكم بديعة هنا وهو هنا. الله يحفظك. هو هنا وبديعة هنا وعائلتي هنا. المهم ها هو شد شهادة حق. عندك شجري من المغرب عندك.